المهم غير درت هذا الفيديو حيت كنشوف بزاف ديال ال videos فيهم ديك ال fake positivity ديال انك خاصك تكوني positive all the time. This is only Fun Light, no sugar, and strawberries. At this time, I cleaned them 3 times and defrosted them and let them stay overnight in water, and then I drained them so they cleaned very carefully. And then just Fun Light, and the gelatin is vegan. What do you think? Look at Harry. Look at him. He wants to go. I wanna be transparent with you guys. اليوم قلت غادي ندير بزاف ديال الحوايج، غادي نخرج نتمشى في الطبيعة حيت هاد البلاصة اللي فيها أنا زوينة. I'm gonna work on some things اللي خصني نقضيهم. I'm gonna send some emails. I'm gonna practice the language حيت أنا دابا كنتعلم السويدية، فهمتوا؟ قلت غادي ندير بزاف ديال الحوايج، ولكن فكرت هكا، حسيت بال body ديالي، الجسم ديالي ما قادش انه يدير هادشي كامل وهاد ال plan كله اللي بلانيت لراسي. في عوض انني من نعفط على راسي كي كنقولوا ونحاول انني ندير داكشي، واخا انا كنحس براسي راني عيانه وما قادراش ندير بزاف ديال الحوايج وهذاك ال programme كاع اللي حطيت لراسي اليوم، I'm gonna give myself some rest. بمعنى غنرتاح. It's a Sunday باش انني انايا Monday نبدا programme ونبدا مزيانه ونبدا تكون عندي energy. Sometimes باش تولي عندنا energy باش اننا نديرو الحوايج اللي باغي نديرو، خاصنا ناخذ واحد الوقت نرتاحو. And I wanna be vulnerable with you guys. ما بغيتش نبين غير الحوايج المزيانه، بغيت نبين لكم حتى انني ماشي ديما باش كل نهار كنفيق وكنقول yes let's do this, let's do this and this and this and this and this and that. لا، بعض المرات كنكون عيانه. اليوم حسيت براسي vraiment ما I'm tired, but غادي I'm gonna chill. نقدر نخرج غير شويه ما موحاش، اوكي، and I'm gonna learn some stuff on YouTube and that's about it. That's how I'm gonna wrap this afternoon. حيتاش I don't wanna push myself too hard. غير درت هاد الفيديو حيتاش كنشوف بزاف ديال ال videos فيهم ديك ال fake positivity ديال انك خاصك تكوني positive all the time. انا ما عمرني كنت positive all the time. كيجيو عليا نهارات اللي ما كنقدرش، vraiment ما كنقدرش ندير بزاف ديال الحوايج. غير هو كنحاول كل مره كنحاول، ولكن الا حسيت براسي صافي راه عييت فوق من الطاقه ديالي كنحبس، كنعطي لراسي واحد ال break كي كنقولوا. راه ضروري ان جسم الانسان، عقل الانسان، النفسيه ديال الانسان ترتاح، sinon راه غتبقاي تبقاي تبقاي غير داكشي غيبقى يتراكم حتى نجيبوها في راسنا. This is not what I want. So basically I don't think I'm gonna do much هاد العشيه. I'm just gonna chill for the rest of the day. تيجي راجلي وغادي نقادو هاد ال cabin وغادي نمشيو فحالنا. Basically that's the plan unless something changes.